يعني ما ناس راضيين الطاقم ولا اللاعبين ولا يخفى في ظروف، يعني انا شفنا كاع les résultats، la majorité تاع les résultats. تروح ومن بعد تجي، c'est la fatigue. كاين اللي جاو par route، يعني من الغرب حتى لهنا، يعني في ال deuxième jour تاع العيد ما سهلة pour récupérer كاع 2 jours باش تلعب ماتش. اليوم شفنا يعني اللاعبين، يعني كي هما كانوا يديمونديو des changements، كاين لاعبين دومونداو des changements soit في la mi-temps soit شفنا en deuxième mi-temps لاعبين يقول لك changement، ما نجمش نكمل. إيه، كيما كانت balancée المقابلة منه كيما كانت balancée منا، كانت تنجم بارادو ضيع ضربه جزاء وحنا ضيعنا، يعني كانت عندنا فرص وين كنا نجمو نروحو باش نسجلو. mais بارادو تلعب على ال maintien ديالها، يعني كانت حتميين وحنا نلعبوا على البوديوم. اليوم نقول رانا ب 40 نقطه، رانا ب 40 نقطه. il faut que continuer à travailler في هاد la période هادية باش يبقاو les 4 ماتش هادوما 12 points، il faut gagner ال maximum de points. هذا هو، OK. صحيح.